السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نبداو واحد الشابتر 5 اللي هي لي غاداتور. لي غاداتور يعني لي غاداتور شنو هو الدور ديالهم؟ قلنا هضرنا عليه في التيبار ديال هذا الموديل هذا. يعني قلنا لي غاداتور شنو هو؟ واحد الكونفرتيسور كيحولنا من واحد طونسيون التيرناتيف لواحد طونسيون التيرناتيف فاريابل. داكور. Introduction. Ce convertisseur permet de convertir une tension alternative à fréquence fixe à une tension variable. يعني غراداتور شنو هو؟ غراداتور تيحول لنا من واحد طونسيون فيكس، يعني الفريكونس فيكس، لواحد طونسيون اللي هو اون طونسيون في السورتي اللي هو ا اون طونسيون فيكس، ولا كنقولوا ا اون فريكونس فيكس، ولكن طونسيون اولا الفالور افيكاس ديال لا طونسيون تيكون فاريابل في لا سورتي. داكوغ. يعني كيحولنا من واحد طونسيون اللي عنده لواحد فريكونس فيكس كيحولنا في السورتي لواحد طونسيون اللي عنده هو الفريكونس فيكس ولكن عنده طونسيون اللي هو افيكاس اولا الفالور افيكاس ديال الطونسيون ديال السورتي اللي هي فاريابل، كنسموه غراداتور. داكوغ. وكاينه واحد الحاله اخرى اللي غنهضروا عليها من بعد، اللي هو الا كان عندنا واحد طونسيون اللي هو التيرناتيف في لونطري فيكس، يعني افريكونس واحد طونسيون ديال لونطري اللي هو افريكونس فيكس اولا طونسيون التيرناتيف فيكس، كيحول لنا لواحد طونسيون افريكونس فاريابل. يعني الا كيتبدل الفريكونس في لا سورتي كنسموه السيكلو كونفرتيسور. ولكن الا بقى نفس الفريكونس وتبدلات لا فالور افيكاس يعني كنسموه غراداتور. هادشي اللي غنتكلموا عليه من بعد. غنبداو ثانيا لو غراداتور. Un gradateur est un dispositif qui permet de contrôler la puissance alternative à fournir à la charge résistive. يعني غراداتور كيمكن لينا يعني نكونتروليو واحد لا طونسيون اللي كنعطيو حنا لهاديك لا شارج في لا سورتي. داكوغ. يعني شنو هو الدور ديال الغراداتور؟ كنا قلناه في المقدمه. الغراداتور اش كيدير؟ كيحول لينا واحد الغراداتور واحد الكونفرتيسور اش كيدير؟ كيحول لنا من واحد طونسيون اللي هو عنده واحد طونسيون فيكس او لا فريكونس فيكس، كيحول لنا في لا سورتي كيعطينا واحد طونسيون اللي هو فريكونس فيكس ولكن لا فالور افيكاس ديالو فاريابل. يعني فين كنستعملوا هذا الغراداتور؟ كنستعملوه باش نعطيو لواحد لا شارج، يعني داك الطونسيون التيرناتيف باش نعطيو واحد لا شارج. حنا شنو هو الغرض من هذاك الطونسيون اللي بغينا اللي هو فاريابل؟ الطونسيون التيرناتيف اللي هو فالور افيكاس فاريابل، حنا بغيناه باش نتحكموا في واحد لا شارج، يعني باش نغيروا واحد الكاركتيرستيك ديال واحد لا شارج منها. يعني فور الكتريك، يعني الفران الفور الكتريك، يعني كنغيروا درجه الحراره ديال لا شارج. يعني لا شارج عباره عن ريزيستونس، يعني كنغيروا هنا كتعرفوا لا ريزيستونس، يعني ملي كتعطيها واحد انرجي الكتريك كتحول انرجي يعني على شكل شالون اولا كنقولوا افي دو جول. داكوغ. يعني كنسموه فور الكتريك اولا سيستيم ديكليراج، يعني واحد لا لومب كنقدروا نغيروا ليكليراج ديالها، نقدروا نزيدوا في ليكليراج. يعني كنا سميناه العام اللي فات كنا هضرنا عليه في الكترون دو بويسونس، سمينا غراداتور دو لا ليميير. يعني كاين واحد لا لومب كتبدا تغير ليكليراج ديالها، يعني ملي كتغير انت واحد لا فالور افيكاس، يعني واحد الغراداتور اش كيدير؟ كيحولنا من واحد طونسيون التيرناتيف فيكس كيحولنا واحد طونسيون التيرناتيف فاريابل من ناحيه اش كيفاري واحد طونسيون اللي هو افيكاس ديال لا شارج. داكوغ. ملي كتغير انت لا فالور افيكاس ديال لا شارج بطبيعه الحال غتغير ليكليراج ديال هذيك لا لومب اللي درتي في لا شارج. داكوغ. يجي شارج انديكتيف، يعني بهذه الحاله عندنا شارج ريزيستيف. يجي شارج انديكتيف مثلا الا اعتبرنا شارج انديكتيف مثلا الموتور، عندنا واحد الموتور اكورون التيرناتيف، يعني غراداتور اش قلنا كيحول من واحد طونسيون اللي هو فريكونس فيكس او لا طونسيون فيكس كيحول لنا لواحد طونسيون اللي هو فالور افيكاس اللي هو فاريابل. داكوغ. اذا عندنا واحد طونسيون في لونطري اللي هو فيكس، يعني من ناحيه لا فالور افيكاس وكذلك من ناحيه الفريكونس فيكس. في السورتي اش كنلقاو لا فالور، يعني بالنسبه للغراداتور كنلقاو لا فالور افيكاس ديال لا شارج او لا في لا سورتي اللي هي فاريابل. داكوغ. ملي كنغيروا حنا هذيك لا فالور افيكاس ديال لا شارج بطبيعه الحال غادي نغيروا لا فيتاس ديال هذا الموتور اكورون التيرناتيف. الا تزاد مثلا تزادت لا فالور افيكاس راه الفيتاس غادي تزاد، نقصت لا فالور افيكاس لا فيتاس ديال الموتور غادي تنقص. يعني هنا بالنسبه لا شارج اللي هي انديكتيف. داكوغ. غادي نبداو بغراداتور مونوفازي. غراداتور مونوفازي مناش كيتكون من جوج ديال لي تيريستور اونتي باراليل، يعني هما باراليل هادوك لي دو تيريستور اونتي باراليل، يعني هما راه باراليل ولكن كل واحد في لانفيرس لو سونس ديال واحد، لانفيرس ديال لو سونس ديال الاخر، اولا كنقولوا لا نود ديال واحد مرتبط بالكاتود ديال الاخر. داكوغ.
اذا اولا كنعوضوا هاد الجوج ديال لي تيريستور اللي هما اونتي باراليل نقدروا نعوضوهم بواحد السامبول. يعني كنا شفنا العام اللي فات في الكترونيك دو بويسونس باش كنعوضوه بترياك اللي هو ترياك. راه الترياك ليكيفالون سيركو ايكيفالون ديالو هو دو تيريستور اونتي باراليل. داكور. عندنا واحد لونطري اللي هي التيرناتيف وعندنا واحد لا شارج. داكور. لي دو تيريستور دواب اتر كوموندي افيك اون ميم اونغل الفا. هاد الجوج ديال لي تيريستور خصنا نكومونديهم بواحد نفس لونغل الفا. علاش؟ باش يعطينا في لا شارج واحد لا فالور موين اللي هي كتساوي صفر ديال الطونسيون كتساوي صفر. داكور. يعني هاد تي اش 1 و تي اش 2 كنكومونديو بنفس لونغل دامورساج الفا اولا نفس الروتار الفا pour obtenir une tension U alternative. يعني كنعرفوا بلي طونسيون التيرناتيف راه عنده واحد لا فالور موين ديالو كتساوي زيرو. ديما وقت ما عندنا واحد طونسيون التيرناتيف راه لا فالور موين باينه متى كنسموها التيرناتيف الا كان عنده لا فالور موين كتساوي زيرو. بالنسبه للغراداتور عندنا دو مود دو كوموند دو لينيرجي ترانسفيري ا لا سورس. يعني عندنا واحد جوج ديال لي مود ديال الكوموند. داكور. يعني هما اللي غادي نشوفوا عندنا كوموند بار لا فاز. يعني كوموند بار لا فاز باش نغيروا واحد لا فارياسيون ديال الطونسيون اللي هو افيكاس اي اون اجيسون سور لونغل دو روتار الفا. يعني باش نغيروا واحد لا فالور افيكاس ديال اي خصنا نغيروا واحد لونغل دامورساج الفا. يعني هذه كتسمى كوموند بار فاز. غادي نشوفوهم بجوج. يعني غنشوفوا كوموند بار فاز اي كوموند بار تران دوند. يعني كوموند بار فاز قلنا باش نفاري واحد لا فالور افيكاس ديال الطونسيون اي بوغ اوبتونير باش نحصلوا عليه لا فارياسيون ديال لا فالور افيكاس ديال اي خصنا نغيروا لونغل دو روتار الفا. كذلك كاين عندنا واحد الكوموند اللي هو بار تران اوند. بار تران اوند يعني اش كنغيروا لي دو تيريستور سون كوموندي ا بلان دوند بوندون لو طون تي اون. يعني هادوك لي جوج ديال لي تيريستور كنكومونديهم فواحد كتسمى تي اون فواحد لو طون اللي كنسموه تي اون. يعني ولا كنسموه بيريود دو كونديكسيون. تي اون هو البيريود دو كونديكسيون. puis sont bloqués jusqu'à la fin de période de modulation. يعني من بعد كيتسدوا هذوك سميتو في لو طون اللي باقي في البيريود ديال هذاك البيريود اللي عندنا. داكوغ. هادشي غنشوفوه من بعد. لا فارياسيون دو تي اون سور تي سي. يعني تي اون سور تي سي permet de commander la tension efficace U. يعني هذاك لا فارياسيون اولا الوقت فاش كنسدو هذوك كنسدو دوك لي تيريستور تي اون على تي سي هو البيريود global. D'accord. على البيريود permet de commander la variation permet de commander la tension efficace. يعني باش نغيروا هذاك لا فالور efficace il faut varier le temps تي اون. يعني تي اون لو طون فاش كنسدو هذا الانتيكتور هذا هو الكوموند بار تران اون. غنشوفوه حتى هو من بعد. يعني دابا غادي نبداو بكوموند بار فاز من بعد غنمشيو لكوموند بار تران دوند. داكور. يعني كوموند بار لا فاز باش نغيروا واحد الفالور افيكاس خصنا نغيروا لونغل دامورساج الفا هو اللي غادي نبداو دابا. لو غراداتور مونوفازي كوموند بار فاز. غراداتور مونوفازي كوموند بار لا فاز. يعني اش كيكون عندنا؟ تيكون عندنا دو تيريستور اونتي باراليل وعندنا واحد لا سورس اللي هي التيرناتيف وعندنا لا شارج. داكور. في لاتيرنونس بوزيتيف فين هو اللي خصنا نكومونديو التيريستور اللي خصنا نكومونديو هاد التيريستور هذا تي اش 1. في لاتيرنونس نيجاتيف الكورون تيقلب السونس ديالو خصنا نكومونديو تي اش 2. يعني في لاتيرنونس بوزيتيف خصنا نعطيو واحد لامبيسيون اولا واحد الكوموند في لاكاشيت ديال تي اش 1 بواحد لونغل دامورساج الفا. في لاتيرنونس نيجاتيف ملي غيبدا لاتيرنونس نيجاتيف خصنا نكومونديو تي اش 2 بنفس لونغل دامورساج اللي كوموندينا به تي اش 1 في لاتيرنونس بوزيتيف. يعني خصو يكون عنده لونغل دامورساج بحال غير تي اش 1 كنكومونديو في لاتيرنونس بوزيتيف تي اش 2 كنكومونديو في لاتيرنونس نيجاتيف. داكور. اذا هنا في لاتيرنونس بوزيتيف كنامورسيو تي اش 1. يعني كنعطيو واحد لامبريسيون في لاكاشيت ديال تي اش 1 اللي هي في جي 1. يعني لامبريسيون في لاكاشيت في تي اش 1 ديال لاكاشيت 1. داكور. ملي كنكومونديو بواحد الروتار الفا يعني هذا كيتسمى الروتار دامورساج الفا او لا لونغول الفا من هنا حتى لهنا. داكور. ملي كنامورسيو كيعطينا واحد طونسيون في لا شارج. داكور. هاد الطونسيون هذا يعني لا فورم ديال طونسيون او بورن ديال لا شارج. داكور. في لاتيرنونس نيجاتيف اش كيوقع؟ هاد التيريستور تي اش 1 كيتبلوكا. يعني ملي كيوصل للطونسيون زيرو كيتبلوكا تي اش 1. يعني ملي غيبدا لاتيرنونس نيجاتيف اش غيوقع؟ خصنا نامورسيو تي اش 2 حيت الكورون تيقلب السونس ديالو. يعني خصنا نامورسيو تي اش 2 باش يعطينا واحد الطونسيون في لا شارج. وهاد الطونسيون اولا هاد لامورساج ديال هاد تي اش 2 امتى غنامورسيو؟
هنا نفس لونغل من هنا حتى لهنا. هاد لونغل الفا هي خصنا نعتبروها نفس لونغل، خصنا نديروها بنفس لونغل اللي باش امورسينا تي اش من هنا حتى لهنا خص يكون كيساوي هذا الروتار ديال الامورساج من هنا حتى لهنا. داكوغ. يعني علاش؟ باش يعطينا لا فالور مويان ديال طونسيون في لاشارج كيساوي صفر. داكوغ. يعني ملي غنامورسيو هاد تيريستور تي اش 2 غنعطيو واحد امبيسيو في لاكاشيت ديالو. اش غيوقع؟ غادي يعطينا واحد طونسيون او بور ديال لاشارج بحال هاد الشكل هذا. داكوغ. اذا هنا كنحصلوا في لاشارج على واحد طونسيون اللي هو التيرناتيف ا فالور افيكاس فاريابل. يعني علاش كيتسمى ا فالور افيكاس فاريابل؟ لانه كنغيروا هاد لونغول الفا. يعني غنشوفوا العلاقه ديال لا فالور افيكاس راه عندها علاقه، يعني لا فالور افيكاس ديال طونسيون ديال لاشارج راه عندها علاقه بلونغول الفا. ملي كتغير لونغول الفا، يعني هاد الفا راه هي هذه نفس لونغول الفا باش كنمرسيو التيرستور الاول، نفس لونغول الفا باش كنمرسيو التيرستور رقم جوج. يعني عنده لا فالور افيكاس عندها علاقه بلونغول الفا. اذا ملي كتغير الفا راه بطبيعه الحال غتغير لونغول دا لا فالور لونغول الفا لونغول دامورساج. ملي كتغير لا فالور افيكاس ديال لا طونسيون ديال لا شارج. داكوغ. لا فالور مويان ديال طونسيون او الا كانت الفا، يعني خصو نعتبروا هنا الفا لونغول الفا، يعني باش كنكومونديو تي اش نفس لونغول الفا او لا لونغول دامورساج باش كنكومونديو يعني تي اش ديال تي اش 2 كيكون عندنا لا فالور مويان كيساوي صفر. داكوغ. لا فالور افيكاس كتساوي في فوا راسين، يعني في شنو هي؟ في هي لا فالور افيكاس ديال لونطري ديال لاليمونطاسيون. لا فالور افيكاس في هي لا فالور افيكاس ديال لاليمونطاسيون. لا فالور افيكاس ديال لا شارج اي كتساوي لا فالور افيكاس ديال لاليمونطاسيون فوا راسين 1 موان الفا سور بي زائد سينوس دو الفا سور دو بي. داكوغ. يعني السينوس دو الفا، يعني السينوس دو الفا هي اللي كنقسموها كامله. يعني السينوس دو الفا ملي كنحسبوا السينوس دو الفا كنقسموها على دو بي، ماشي دو الفا على دو بي. لا ماشي دو الفا على دو بي السينوس ديالهم، لا السينوس دو الفا على الكل على دو بي. داكوغ. يعني واحد جذر يعني فالور افيكاس ديال لاليمونطاسيون فوا جذر واحد ناقص الفا على بي زائد سينوس دو الفا. ملي كتحسب سينوس دو الفا كتقسمها على دو بي. داكوغ. يعني سينوس دو الفا سور دو بي. وهاد الفا على بي بالنسبه لهاد الفا على بي بالنسبه لي كالكول، يعني هاد الفا كنهضر على هاد الفا على بي. يعني الاخرين كنخدموا عادي، عندنا الفا بلونغول بالدوغري مثلا، عندنا الفا بالدوغري. منين هاد الفا على بي هاد بي راه كنعرفوها باش هي بالراديان. بي كتكون هي اون. الا خدامتها في التمرين بالفا اون دوغري راه ضروري هاد بي هادي كتحولها كتعوضها ب 180 درجه. كنهضر غير على هاد الفا على بي، الاخرين كتخدم هادي. فهمنا؟ غير بالنسبه لهاد الفا على بي، بالنسبه لهاد الفا على بي اش كنديرو؟ الا بغينا نحترموا الوحدات اللي عندنا هنايا، هاد الفا الا كانت عندنا بالدوغري هاد بي خصني نحولها ل 180 دائما. يعني كنهضر غير بالنسبه لهاد الفا على بي، الاخرين كتخدم عادي. داكوغ. Tension maximale supportée par les éléments ou les thyristors. La tension maximale ou la tension inverse crête ديال les thyristors. Tension inverse crête ديال les thyristors ou la valeur maximale هي la valeur maximale ديال la source. يعني بطبيعة الحال كنعرفوا تيريستور ملي غيكون بلوكي راه غياخد طونسيون ديال لاليمونطاسيون هي لا فالور افيكاس او لا فالور ماكسيمال ديال لاليمونطاسيون اولا اللي كنسموه طونسيون انفيرس كريت او لا طونسيون ماكسيمال هي في ماكس ديال لا سورس. داكوغ. دابا ان شاء الله غادي نمشيو لغراداتور مونوفازي، ولكن هاد المره غراداتور مونوفازي، ولكن هاد المره كوموند بار تران اوند. Commande par train onde. Et maintenant, dans ce type de gradateur, le signal envoyé sur l'entrée de commande du gradateur est de type tout ou rien. D'accord? يعني هنا في هذا التيب ديال هذا الجراداتور السينيال اللي غادي نعطيو لهذاك لونطري ديال الكوموند، يعني كنلعبوا دابا على لونطري ديال الكوموند ديال اولا كنقولوا لاليمونطاسيون. لاليمونطاسيون اما كنعطيو الطونسيون اولا ما كنعطيوش، يعني تو او غيان. يعني لونطري ديال الكوموند ديال غراداتور يعني كنعطيو اما تو او غيان، اما كنعطيو واحد طونسيون اولا ما كنعطيو حتى طونسيون. يعني كنقولوا تخان دوند، داكشي اش كنسموه تخان دوند، سلسله ديال الموجات.
يعني مثلا هنا واحد الموجه يعني كنعطيو واحد السينيال، يعني كنعطيو واحد السينيال التيرناتيف في لونطري، واحد شويه تنحبسوه، واحد شويه تنعطيو هذاك السينيال، واحد شويه تنحبسوه، يعني كيتسمى تخان دوند. يعني الوقت فاش كنعطيو هذاك السينيال في لونطري كنسموه تي اون، الوقت فاش كنحبسوه راه تي اوف. تي اون زائد تي اوف هو تي سي. تي سي هو البيريود، من هنا حتى هنا راه هو البيريود. يعني البيريود اش فيه؟ فيه الوقت فاش فيه تي اون وفيه تي اوف، وكاين البيريود ديال هذاك الطونسيون التيرناتيف اولا ديال لاليمونطاسيون بيريود تي، وكاين تي سي هو البيريود ديال هاد تخان دوند هو تي سي بيريود. ياك البيريود اش فيه؟ فيه لي الوقت فاش كنعطيو لي طونسيون تي اون، والوقت فاش ما كنعطيوش طونسيون اللي هو تي اوف. تي اون زائد تي اوف هو تي سي. داكور افيك تي بيريود دو ريزو. تي هو البيريود ديال هذاك السينيال اللي هو التيرناتيف ديال ريزو ديال لاليمونطاسيون. تي اون ديغي دو تران دوند. تي اون هي الوقت فاش كنعطيو واحد لاليمونطاسيون طونسيون، فاش كنعطيو طونسيون. تي سي هو لو طون دو سيكل دو غراداتور، اولا كنقولوا البيريود ديال هذاك السيكل ديال هذا الغراداتور، طون دو سيكل دو غراداتور. يعني واحد الوقت كنعطيو واحد طونسيون التيرناتيف، واحد الوقت كنديرو ليه كنحبسوه. يعني انطلاقا حنا حيت هنا هاد السينيال هذا ما الطونسيون هذا اللي هو التيرناتيف ما تيكونش في هاد البيريود كامل، في هاد البيريود اللي سمينا طون دو سيكل دو غراداتور ما كاينش. يعني واحد الوقت محبوس فيه السينيال، محبوس فيه الطونسيون ديال لونطري محبوس، يعني هذا كيتسمى. بالتالي اش كنغيرو هنا؟ كنغيرو لا فالور اولا كنغيرو لا فالور افيكاس ديال لا شارج. داكوغ اذا هنا لا فالور دو طونسيون او لا طونسيون موين بطبيعه الحال راه كيساوي صفر. علاش؟ لان هنايا فهنا الا درنا طونسيون موين في هذا البيريود ديال هذا السيكل اولا الطون ديال هذا السيكل ديال الغراداتور، لا فالور موين هو لا فالور موين ديال هذا البيريود هذا من هنا حتى لهنا، زائد لا فالور موين كنقسموا لانتيغرال، داك الانتيغرال كنقسموه زائد لا فالور من هنا حتى لهنا. بطبيعه الحال ما كاين لا طونسيون لا والو راه زيرو. داكوغ لا فالور موين زاوي زيرو. هنا لا فالور موين كتساوي زيرو. علاش؟ لان لالتيرنونس بوزيتيف كي الينينا لي زالتيرنونس نيجاتيف، دونك لا فالور موين كتساوي صفر. داكوغ يعني هذا الطونسيون au borne de la charge داير بحال الشكل هذا، راه طونسيون au borne de la charge. داكوغ كاين كذلك la valeur efficace de la tension U, la tension de la charge égale V fois racine alpha. اشنا هو V؟ V هو tension efficace ديال l'alimentation. داكوغ و الفا اشنا هي الفا؟ الفا هي تي اون على تي سي اللي كيسمى رابور سيكليك. تي اون على تي سي هو الفا، رابور سيكليك تي اون على تي سي. و U كيساوي في غاسين الفا، حيث قلنا في هو لا فالور افيكاس ديال لاليمونطاسيون، لا فالور افيكاس ديال لاليمونطاسيون، و الفا هو رابور سيكليك اللي هو تي اون على تي سي. هو هذا تي اون الوقت اللحظه باش كنعطيو هذا السينيال في لونطري على البيريود كامل اولا كنقولوا على السيكل كامله ديال هذا الغراداتور. داكوغ طونسيون ماكسيمال سيبورتي بار لي زيليمون هي في تي، طونسيون انفيرس كريت هي في تي ماكس كيساوي في ماكسيمال ديال لا سورس هي في افيكاس في غاسين دو 2. داكوغ